السلام عليكم يترفدوا كبرات تخاتل تيغراي ستريم ميديا نسع زحازنا يوم زيناتات انهم فدرال منقسنا كوي لا يحب لكم زي وا فدرال منقسنا ايو زو بوجيلو زي لانا مريح الو هاجر الو كل الو كغيرنا هان لعلي تحت له ايتوبيا ما هاجر يا رايه انا سلا خالي فتي هاجر يا اوتو فدرال منقس ايو حاونا بريزيدنت إساياس أفوركي لما أنتي نزركايو حداش بتعامي صبغ زخون حساب زلني مسجانا قرب لك يفتو. يكون فيدرال بايم تاجل فيدرال تاير لكم أوزي. أيوة علىهم عقمس بفيدرال يزدكون مغنيات إلا. ناي بعلنا أيو عوشت تجري استفترة توسنة أبي دليت زلوا جوجل زجورو نجر دون مبال تفلي عقم يلنا ناي بعلنا عقم وداوت هذا تقريبا أنا كمكت حوزو قدايزي قرو جيجات كين في الصمون كنت كأصل زجبناي سرعة بالسجنا نبت تجري تولنا زول أوعيت قريب لهم أبت مسلكم زرعهمو زي مدر بريزيدنت جيت هاجورده مثل من أسيات مقالة زجور وميت استزربيهم بريزيدنت جيت هاجورده ودبح واحد كدحن انتقينا داق ما يساتف جوا اكتجبر له زول مدر أبى زجور له مدرخ يبلغنا سراويت متونا بتجري بمقتاو يحجزن نبالس كندز أكل زورده من اسم كاب نمنتاي أدلي يلو تمنا أفتيم نايقدن ديو كل سبنا فيدرال كان نخردو أدي ويون سويتو أحفتو كدفور أزلون وزم حدا كان فيدرال نخردو نايقدن ديوم حاوم حفتم ويون أدي مبوم كان تقاتلهم ناب قدل كورورم بسرزم كم جيم زبال سوات بينا يملك يوم زعدمون ما يكزوها ونزلو زبل نقفيتها زقربو خينم قالوا دما بسرو ناي تغار صقم بحيل برت فيدرال اي فتحن بحيل برت كاب كورنر على زلو امرارح اي فتحن بسلاماو بوليتيكا قالسن تساتفو ملع حبرت سبني فتح اتم فيدرالي اتوزبل زلو احواتنا بتي صنحنا حوحات تحساسبا زتماررون تمليسونا بسلطان كيملس كاب زلوم سقاتني مسلني اتم كاب كورن لعلي ولا ببرت تاخوسو نابتا بزي سلطان كنبرو زي يخول الله ومبر كملسو كاب زلوم حلميوم زي حلم بحيل نغزيو كساقعي خيل يخون تقليلهم مسمع خلاي منغستي نا علم منغستاتن زقرارصمن مليون حلواتهم زطف كون يخيليوم ابوش تግራይውን كساب ناي دغ حيل وغينم بعتقاو قالسي تعجبن ببمندرو تفطرو شفاتو فتيرم تግራይ ናይ ምብታን ሓደጋ ክገጥማ ይኽእል እዩ ልክዕ ምዕራብ ትግራይ ንምምላስ ተጸጊምና ለዘለና ጽባሕ ክልተ ወይ ሰለስተ ወይ 4 ዙባ ነስእነሉ አጋጣሚ ክፍጠር ይኽእል እዩ كلاتنا سخنيلنا كاب كلتيو ممارصي وصاي فيدرالي اتو بحيلون سلطان ركبونا كاب زبلو حيلتات وصينا نتي غيزاو محدار كساب مرصان حجزكا كصنح مغبارن غيزاو بيت مخرون بمول انتنا بسرحو كات مغبارنيو ات مفتحي تحتاتነት زملكتون ገለልተኛ ዝኾነ ናይ ሕጋ አካላት ተጠምካ ምርግጋጽዩ እንትትብሉ ምዝናይ ዝመንእሰ ሐሳብ ተታሒዙ ድማ ፈታው ለውጢ ዝተባሃለ ጸሓፊ ከምዚ ይብል ቀድም ዝተወሰኑ ግዚያት ከምዚኣ ተባሂልና ነርና አይተጌታቸው ረዳ ክሒዱ ونيرم كوينو جن ريبورتر دقيمو نتحقي بمرتعو أقاليعوم لومي أي تقيتاتشو رداب زمر حمد رخدما منقسي إثيوبيا منقستنايو فيدرال منقسي اتولنا جنرال تادس وردك تأثر لنا بمال سراويت بلتقنا نابا تقرايت ألق أكاتيس أوعتنا تقبرو علوم إذا أبك أدمي قيتاتشو ردايو اتعدراشون بتاقع الدمقو علوم اتناي لما عن تفلي زبولو دما ناي بلتقنا ميدياتات دارغا خلاتن مبال يكال قطري كبابن كم اون مشات كبابن نتي مدرخ وعلو خلت تجزي تصبصيبون ين بزغبا تخرت غيرني تصبصيبون نمنتاي علامه قلص يوم حزيا بتግራይ بجام محدار بيلو زنگرنا زلو ناي سرعت بلصقنا سراويتنا بتግራይ صاوعي تغيرلو كات كم زخليم اتم ملكتات نساتم يوم قبل على جگانو جنرال تግራይ زبصح زلو فري صلمتاتن صرفتاتن منشواتن دما اكال زيو اي تخوننيا يبل فتاو لوطي زتباله صحفي ጌታቸው ረዳን አብቲ አኺባም አንደበት ምስተን ተላፊነ ወግ ኩል ዕየዝብል ቆለም ካበይ ክመጽይኽል ዘደናገረን ታሊውን ዳው ያክብ በመናሰይ ዝብገስ ዘሎ ድሬት ለውጢ አነ መራሕኮ አይ መራሕኮ ነድሕሪ ዝምለስ ነገር የለን መናሰይ ወነንቲ ሰዋና ኮኾን ይግባ ንሳተም ንወግ ወፍ በዘበለም ቁጥሪ ከም በጊዕ ተጎቲቱ ዘአት መናሰይ ድሕረ ደጊም የለን ዝብል መደረ አስሚዕም ዮም
ناي سفر ولا يتمثلوا اجلس الذي يخونه بز حاشكر الذي يخونه تعبي تقاومه برانون توسوس تزل محشكار تزقصل بارتو في تسوجل له خوينا مقصل هذا اتليست نيشتي قلنا بزعد مزياس محشكار يدل نزل قرو نقحوا على تقوم طاقيتون توسخوا خوني وهذا سنه زرعنا تزلنا الخنوتات تسكفيو زين حدا وجله توسنوا سبات هلنا ممرغغاص بزبل زغبر منقسقاسي አዲስ አበባ ትኩረት ዝገብር ዝነበረ ትግራይ ኮምፕሊትሊ አባደን ገር ዝነበረ ኃይል እዩ ሓደ ዘለና ነገርኩም ዓድዋ ናይ ዓድዋ በዓል ክነኽብር ካብ አዲስ አበባ ሓደ ደጋፊና እዩ አምሓራ እዩ ምስ ጉጅለ ሕወሓት ዘለና ዓብይ ኣፈላላይ حر تنسب زقروا حساب قرب ጭንቅ ኢልዎ ታይ ዝብል ያው ልሙድ ባዕልና ገልገልትና እና ምልምል ሰዋት እንደም ሓላፍነት ምድው ታይ ስራሑ ኢልኒ ስራሑ ነገረ ምን ጋር ስለዘይድሊ ሕዚ ዋ ተፈልፍ ግን ጨካናት ይሆን ኢልኒ ዓድዋ ዝኣክል ዓድን መለስ ወለደትስ ጥዑይ ፌደራል አውትሶርስ ገራስ በዚህ እህቶ ምኽዋር ለኾይም ትግራይ በብለታ ዘነበራ ሽግር እዚ ስትኩረት ዘተገበረ ኤሪያ ሁሉ እንደርታባ አጋመባ አድዋባ አክሱምባ ሽረባ ናዝ ለይነቱ ከም ቲፒኤልኤፍ ከም መራርሓ አካል ወላ ድሕረ ተመጻኹ እዚ ሕማቅ ዝክፍጠር ኣብ ምግባር ናይ ባዕለ ኣስተዋፅኦ ስለዘለና ኣስተዋፅኦ ክክበር ሬድኤ ናልማ ተፈላላይ ተሊነ ካብ መብዛሕትኦም ክንሳህ ሬድ ምዃኑ ሽግር ፈጢርና ኣለና ዝብል እምነት ዘለና ምዃኑ ሽግር أي فترة خنت راح يكون مليون هذا جازو ليدرشيب تقولوا استقبلوني بال الراش كم تزولهم وين نقطة خناقينه ما ينبر زمن الله سراويت حزون تفنشل اللهم وانا تفنشل حزخان ما ينبر من لسني سلامون زرقخان هزون البساويس خان من لسني ولا بدوايز عندنا حزلنا الغنفات عرفتنا على الغنفات كاملنا نحمس بالحساب زارو سيل ምስ ጉጅለ ሕወሓት ዘለና ዓብይ ኣፈላላይ ክሕሽከረሎም ስለዘይ ከኣልኩዩ ዝብል መደረ ጌታቸው ረዳ ንብዙሓት ተዘራሪቡሎም ንሕወሓት ኣይሕሽከርን ምባልካ ናይ ባዕልኻ መሰል እኳ እንተኾነ ሕዚ ካብ ሕሽክርና ወፂኻ ዲኻ ሙሉእ ንሙሉእ ሓሽከር ኣብይ ኣሕመድ ኮንካ ትሰርሕ የለኻ እንዶ ዝብል ድማ ካልኦት ነቐፍቲ ዘቐረብሉ ሓሳብ እዩ ከንቲባ ከተማ አክሱም ትኩእ ኃይሉ ዛሃቦ ሐሳብ መዘራረብ ኾይኑም ከንቲባ ከተማ አክሱም ትኩእ ኃይሉ ውሽጣውን ደጋውን ኩነታት ካብ ምትፍናን ሰጊሩ ናብ ምትኑኻይ በጽሕሎም ከባቢና ካብ ቁጥጥር ወፃ እንተይ ኮነ ውሽጣው ኩነታትና ንምትዕራይ መለስተኛ ጎንፂ የድልየሎ ውሳነ ብተግባር ክትግበር ናይ ቆራጣት ቁርጡ ዝኾነ ስጉምቲ ዘድልየሉ መድረኽ ኣለና እዚኣ ክትባኽን ዕኒኒ ምባል ዘብዝሕ ደሪብካ ቃልሲ ብምግባር ምስ ህዝቡ ክስለፍ ናይ ህዝቢ ጸቕጢ ተጠናኺሩ ክቕጽለሎ ቁርፀኛ ውሳነ ዝጠልብ ቁርፂ እዋን ኢሉሎ ከንቲባ ከተማ አክሱም ትኩእ ኃይሉ እዚ ናይ ሕወሓት እምበር ናይ በይኑ ቅዋም ኣይመስልን ዝብል ግብረ መልሲ ተዋሂቡሉ ሚስትራዊ ዝርርብ ስልክ ወፂኡ ዝርርብ ስልኪ ኣብ መንጎ ተጋዳላይ ካሕሳይ ሓጎስ ኣብርሃ ወይ ድማ ዋን ኣይ ተባሂሉ ዝፍለጥ ኮሚሳር ኣርማ 17 ተጋዳላይ ምስግና ፍሳ ሓጎስ ዝበሃል ኣባል ጋዝ ኮማንዶ ዝነበረ ኣብ 2013 ዓመተ ምህረት ንኽልተ ወርሒ ዝኣክል ናይ ሓጎስ ገብረ ዓጃብ ዝነበረ እዩ ካሕሳይ ዋን ኣይ ንተጋዳላይ ምስግና ምስ ኦርያ ሚድያ ኣብ ዝገበረ ቃለ ምሕትት ምስ ስርቂ 30 ሚልዮንን ልዕሊኡን ካልኦትን ሚስጥራት ብምውፁን ኣብቲ ቃለ ምሕትት ስሙ ኣልዒሉ ብምፅርሑን እዩ ብስልኪ ደው ኢሉ ኣፈራሪሕዎ ዝብል ሓበሬታ ወፂ ዘሎም ሄሎ አቤት ንኻልኣይ ግዜ ዝተደገመ ክስተት ተፈጢሩ ኣብ እግዚአብሔር ይመስገን ቃለ መጠይቅ መን ይዝበሃል ወደይ ሰምዕ ኣለኹ መን እዩ ኦርያ ዝብሃል እዩ ኦርያ ገርም እዩ ሓሪፍ እዩ حريف واي زلو كيو زلو ودعو كيو ودعو يكون جزاء يكون حريفي يبلك حلافنة موسى طبويو سلكا مزرعة صراحة يمسلك
كبيد ነገር ካታት ዘለኻ ዘይትፈልጦ ነገር ዘይተብሎ ነገር ትክክል ይሆንካን ደም ካፍሲስ ካለያ ተቃሊስ ካለያ ተመሪስካ ዘየለን ክትዛረብ ይኖርካን አበቆልዒኻ ዓቢ ሰቢኻ ታለ ግምትን መከሰውን ነካያ እዝግን አነ ቆመይ ጽበን ወላ ደሓን ናይ ሰይትፈጠን ትምሳኻ ዝነበረ ሓጎስ ክሳዕ እንደው ተዋርዶ አው ትነብረሉ ከባቢ ኮይንካ ተዋርዶ ጉቡዲዩ ቆምዲዩ መኪልኳ ዲ በሐቂ እነሱ አነን ስንፋለጥና ሓሳይ ዘይትፈልጥ ነገር ኩሉ ካፈሊ እዝኮም ውራድ ይኮነን ኖ ምስ ፖለቲካ ኮይኮነን እዚ ሓደ ደረቅ ገበን ማለት አለው ሓበሬታ ማለት አነ ፋሽም ጽውዕ ለኻ ተማን ዲብል አፍስተው ዓድጣይ አይፈልጦን እሱውን ያለው በህይወት ወንካለት ተخلاይ ተውለለኻ ተخلاይ ቆይ ተቀበለ ካሊ ዝመስለነዋ ደሓን ብዝኾነ ይኹን መሰረታዊ ጌጋ ምህላው ማለት ድማ ሓላፍነት ምሳድ ማለት ሓላፍነቱ ዓለ ወስደህ ሓላፍነቱ ተወስደለካ አነ ክሳዕ መዳታ ንዝምልከቶ خداي ናተይ ትምልከት ምክንያቱ ፍሊፍሊ ዘላ ነውር ስለዘለዎን خام عقبليه أنا جنزو سركو يقولكم أنا عد جداديات بالا نقول قريب كيا تجاجيها هاي النكا محمد يقول له يبرالمون خمس دول كاي مثلا نيلو تنميتين ثلاثة كنا كيف كلنا مالتي الذي أنا حازو جنزو ناطر في جنزو حازين نوان هاي كتل خميك مساعدون بالشعب نوانا غينو أنت وانا بعد خاقها شو كنت تلاقينا له قابلنا له تخرجنا له قدر فخر كويس لي أنا كو صبته مهراية ترى بقيمة تكون زارو كله جنزب هلا قطر ناوجبهم قطروا زبل وانا أي عزيز الناس ناوجبها جنزب وسد زبل جنزب هذا بيوت معاتي غير مكابيوت حسب بيوت معاتي بيوت أول لنا بيوت علنا بلنا هوات نقدر كان لهم بيوت لنا خلناكو هذا دفع حلاف النفس بحطيرو عن خمس عينات لخفكف أي وقت كان أبدأ حكى نجروني يقولوا بشرو علىها طبع يكون مالت سمعت كام قلادي كاليو تزل زي اللي نجر ثم نمجبت أقولوا خايم هذي زجاج زي أتينا يقولوا حتى جورم خايم حتى مني خد إحنا كا مني خد إحنا كا من زبال كواي خد إحنا كا زارو اللي خزروا فلا إسحاب ما نمسك كتوان بيسلي خاص ما نمسك بحركة عم ذي خير عيتك بيسليها زغونة تذكر يا جوكان تذكر يا جوكان خو مختولي بالكان يزول عن من سيخا كزيال لك إذا صار كان قرت هاليون هدي الكان زرهم زي الرهم فلكات تحلفات الدنيا النجار يخزارو كادي لا تذكر يكون أنت ما لا تقول تذكر أنا خدي ساعة ويل سام دي نجرني در أي مخافة كون وناي مرة هو نقول طبعا يكون الناسهم ديوم ثلاثة ومسيجة لما لا سلز ولا ينبر أنا سمعنا سلز فلت كأزار وكان خواهن لعد زوار ودن سوات اللوية من فلتهم آخر سلز فلتك كأزار وكان لهم بر سلز فلتك هذه خنقص حلف إنك توصل سلز لهم خالت حلفنا وصلوا أي أسوانني على وسان اللنس فكر يخون كان بحثه فكر يخون كان فكر يخون تطبق ንኻልኣይ ግዜ ዝተደገመ ክስተት ተፈጢሩ ኣብ ዝሓለፈ ደቡብ ምዕራብ ማእኸላይ ኢትዮጵያን ኦሮምያን ከባብታት ኣብ ሰማይ ዝተረእየ ሰንሰለታዊ ሓዊ ዝዝከር ኮይኑ ሎሚ ድማ ኣብ ከባቢ ሰዓት 6 ኣብ ጫፍ እምባታት ሃላባን ከምባታን ቀለበት ቅርጽ ዘለዎ ሓዊ ተራእዩ ተባሂሉሎም ሱዳን ኣብ ልዕሊ ሕቡራት ኢሚራት ዓረብ ብርክት ዝበሉ ግፍዕታት ፈጺሞም ተባሂሎም ንዝተኸሰሱ ዓመጽቲ ጉጅለ RSF ብምምዋላን ደገፍ ብምግባራን ኣብ ዓለም ለኸ ቤት ፍርዲ ክሲ ኣቕሪባ ኣብ መወዳእታ ትኹረት ዓለም እናሰሓበ ዝርከበ ዜና ከነስግረኩም ኣባል ሃገራት ሕብረት ኣውሮፓ ሓድሽን ጠንካራን ጥሙር ሓይልታት ምክልኻል ሕብረት ኣውሮፓ
كطايشا تسمعمعن بريزيدنت دونالد ترامب نابزها هاجرات حبرة أوروبا حقوقهم هو هندبة مصرسيا ركب كتناغر موسانم سعيو استقطعوا مرحت هاجرات حبرة أوروبا 250 بليون يورو بموسى حدشن بعينة استفلت أمور حالتات مكلغال حبرة أوروبا مقام وسينم قدايا هاجرات أوروبا أب السنة حيلي حبرة كمركوس كم زقبا أب حدر ديت زوصحوا مرحت هاجرات حبرة أوروبا سقم هاجرات أوروبا نفتح حاجز قداماويان كم زي ليون كم زي قبلوا منون أفليت أب قداي قلوع ورار روسيا أب لعلي يوكرين قداي هاجرات حبرة أوروبا مبر وانين حبرات أمريكا كخون كم زي خل دحر مقلات هاجرات أوروبا نو حصلوا على وجزاتنا ندحنتن قلطفت ومرحلتات مكلغال وسانة مخانو قاليس أملو كمت أب أجانس فرانس براس نزي زستو على هاجر روسيا نقندي أتحبارن تواس أنت مرحلتات مكلغال أوروبا كوينا منزلو أمانيل ماكرون نافاقي وج كتبل زليفات تملم مزي تتاحزو أمريكا أستاد 4 مليون أفتح هاجر زركبو يوكريناويان نمبرار مدب كم زحزت قليس بريزيدنت دونالد ترامب بمسارة تأثاتو مسرح مسوقاك سدتنياتات أبا هاجرهم نزركبو كل 140 شح يوكريناويان كابا هاجرهم نفتا بورا روسيا وجن تحمز الله يوكرين مبرار مدب حزم كم زلو تحبيرهم كل 140 شح يوكريناويان كافتا بقول عورا صعوق دبداب روسيا نهاليهم بحورات أمريكا نزاتون نتسقعن يوكريناويان نزلوا مكبيد ودعوا كنتات أب قمت بزيئتو ملكوعيهم بريزيدنت ترامب نيوكريناويان نمسوغا قوت إنم دلوم اتوم بسنكوغن قلع ورا الروسيان كابيت مربطم تمزاويلوم نابي حبرات أمريكا آتيوم جيجاو منبر فقاد رخيوم نزنبرو يوكريناويان نجيزيا فقادم نمسراس تكبراو منقصاص كمز جمهور زحبر معخن زينا رويترز أبا زبن السلطان جو بايدن حدا نتو 8 مليون تمزاولتي يوكريناويان بحقاو من قدينا بحبرات أمريكا نخاتون جيجاو منبر فقاد نخوابون نستقبر مسرح سريزم يوم دونالد ترامب نزتوهاوم جيجاو منبر فقاد كمنطولون كسقوغون وسينم زلوم كبرات تقطعات التران مكتالكم مسكنا سلام نخلو ودسب